تكبيرة الإحرام يا الله أكبر. تكبيرة الإحرام. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام لك حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. لا إله إلا الله. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن بسم رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين واجعل المؤمنين والمسلمين سالمين موفقين لطاعتك في عافية منك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله Allahu Ekber. الله Allahu Ekber. سبحان ربي الأعلى سبحان الله سبحان الله سبحان الله اللهم صل على محمد وآله وافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله يا أهل التقوى والمغفرة يا أرحم الراحمين Allahu Ekber. Elhamdülillah. أحب الأسماء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.